السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نخدمو لو دوفوار ديال الدروس اللي شفنا ديال لي نومبر فراكسيونير، لي نومبر ديسيمو اي لي نومبر غولاتيف. غادي نشوفو الآن اكزرسيس 1 في لو دوفوار. هاد لو دوفوار كيتكون من 5 اكزرسيس. في هاد لا فيديو نخدمو دوز اكزرسيس، اكزرسيس 1 اي 2. غنبداو على بركة الله باكزرسيس 1. عندنا ا ايكال 35 موان 4 فوا 5 بلس 2 موان 7. عندنا ا. شنو غادي نديرو؟ غنشوفو نخدمو لا ريغل دو بريوريتي. قلنا شنو تنسبقو لي بارونتيز. غنحطو هنايا لا ريغل دو بريوريتي، كنسبقو لي بارونتيز هما الاولين، عاد كنتبعوهم لا مولتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون، عاد تخوازيامون كيجينا لاديسيون اي لا سوستراكسيون. مزيان. عندنا 35 كنبداو بداخل الاقواس، وعندنا لو بليز انتيريور. هنا لو بليز انتيريور فين هو؟ القوس اللي لداخل. عندنا هذا قوس وهذا قوس، لكن قلنا كنبداو بلو بليز انتيريور. لو بليز انتيريور هي 5 بلس 2. متفقين؟ هي اللي غنبداو بها. عندنا 35، غنحطو 35 موان 4 فوا 5 بلس 2 7. عندنا 5 بلس 2 إيكالا 7 موان 7. مزيان. الآن شنو غادي نديرو؟ واش غادي نجيو هنا نديرو 7 موان 7؟ غنخدمو لا ريغل دو لا بريوريتي. الأسبقية عند من؟ الأسبقية عرفنا حيت هادو اونتر كروشي بين قوسين، اونتر بارونتيز. غادي نصايبو هادو اللي لداخل، غنحسبوهم. متفقين؟ نصايبو هادو اللي لداخل. شنو غادي نديرو؟ غادي نحطو 35، هادي هي، نخليوها هي موان، غنفتحو قوس. عندنا شكون لا بريوريتي اللي عندنا الضرب، لا بارونتيز داخل لي بارونتيز. لا بروبريتي عند من؟ عند الضرب. عندنا الضرب والطرح، لا بروبريتي عند الضرب. الوغ نديرو 4 فوا 7 هي 28 موان 7. الوغ دابا غادي نحسبو عادي. 28 نحطو موان 28 موان 7 سي 21. هنا عملية عادية. 35 موان 28 9 5. عندنا 14. 35 موان 21. مزيان. غندوزو بي عندنا 12 فوا 32 موان 4 بلس نفس الطريقة بلس 7 فوا 2. الوغ غادي نصايبو غنحسبو هادو اللي داخل الأقواس، حيت عندي أقواس هنا. الأقواس غنبداو بالأقواس اللي لداخل لو بلوز انتيريور. متفقين؟ بي 12 فوا 32 موان عندنا 4 بلس 6 إيكالا 11 فوا 2. مزيان. غادي نحسبو داخل الأقواس، الأسبقية داخل الأقواس. غنبقاو داخل الأقواس. عندي هنايا المشكل فين كاين؟ ديما كنشير لكم مشاكل. عندي هنا الطرح وعندي هنا الضرب. الضرب عنده الأسبقية قبل من الطرح. متفقين؟ الضرب قبل من الطرح، دائما الضرب قبل من الطرح. والزائد دي 32 موان 11 فوا 2 سي 22. 12 فوا غنحسبو داخل الأقواس. 32 موان 22 إيكالا 10. الوغ 12 في 10 12 في 10 سي 120. غندوزو الآن سي. عندنا ليكسبرسيون سي. غنحسبو سي إيكال عندنا 6 موان 4 فوا 11 موان 5 بلس 1. هنايا هادي داخل الأقواس غادي نحسبوها، وغادي نحسبو هادي اللي لداخل. متفقين؟
Alors 6 moins 4 égale à 2 fois عندنا 11 moins 5 plus 1 égale à 6. Alors 2 fois 11 moins 6 égale à 5. 2 fois 5 égale à 10. هاد التمرين خاص بلي بريوريتي. الا عرفنا لي بريوريتي غادي نخرجوا هاد التمرين تو سامبلومون. احترموا غير لي ريغل ديال لو كور، رجعوا لو كور اللي باقي ما شافش لو كور يرجع ليه عاد يجي يخرج لو دوفوار. هاد لو دوفوار غيساعدكم باش تجتازوا الكونترول 1 ان شاء الله. دي 100 عندنا 100 موان 50 موان 4 سور 4. غنبداو بالاقواس هما الاولين اللي لداخل، كنركز ليكم اقواس اللي لداخل ومن الاولين. غنحط 100 هي افتح اوفر لو كروشي 50 موان 4 سور 4 بلس 1 ايكالا 5. سدو الكروشي ثم 100 عادية. غنبقاو داخل الاقواس. هنا باقي عندنا كروشي. شنو غنديرو 50 موان 4 ولا 4 سور 5؟ هنا المشكل عندنا هنا الطرح وعندي هنا لا ديفيزيون. شوفوا هنايا لا ديفيزيون سابقه لينا الطرح، الوغ غنسبقو نخرجو 4 سور 5. 4 سور 5. الوغ غادي نديرو قوس 50 4. غنديرو 4 سور 5. يكون عندنا القسمة ديال 4 على 5. متفقين؟ 4 على 5 هي 0.8. إلا قسمنا 4 على 5 تعطينا 0.8. مزيان. الوغ 100 موان 50. عندنا 50 موان 0.8 هي غتبقى لينا 49.2. وعندنا 100. هاد 100 غادي نحاولو 100 نقصو منها 49.8. عندنا 50.2 باردون. 100 نديرو موان 49.2. il nous reste 50.8. مزيان. بهاد l'expression كون سالينا l'exercice 1. on va passer à l'exercice 2. غندوزو l'exercice 2. شوفوا l'exercice 2. عندنا factoriser les expressions suivantes. عندنا les expressions suivantes غنديرو لها لا factorisation. يعني هنا غنديرو التعميل. لا factorisation هي التعميل. عندنا شحال كتساوي؟ كتساوي لنا 16 x بلس 4. انتبهوا معايا هنا جيدا. هنا كيفاش نعملو؟ عندي 16 اكس 4. باش نعملو خاصنا عدد هنا كيشبه لشي عدد هنا باش نعملو به، باش نفاكتوريزيو به. شنو غادي ندير؟ هاد 16 نقدروا نرجعوا هاد 16 هي 4 في 4 اكس زائد 4. الوغ هنا 4 معامل ديال 4 اكس، وهاد 4 راه معامل لواحد. 4 في 1 راه هي 4. يعني لقينا معامل هنا ومعامل هنا. فاكتور. الفاكتور هو 4. هنا 4 نحلو قوس. هنايا هاد ليكسبرسيون شنو رجعنا؟ لاحظوا معايا هاد ليكسبرسيون راه هو عندي a فوا b بلس a فوا c. المعامل ديالها بغينا نعملو بها نعملو ب a فوا b بلس c. متفقين؟ نفس الطريقة هنا غادي نعملو. عندنا a هي 4 نعملو بها نضربوها في 4 x هي a هي b بلس
سي اللي هي واحد. نعم، هنايا غادي نكونو عملنا بكاط بربعة. بي، لاحظوا بي عندي 9 موان 72 اكس. نفس الطريقة إلا رجعنا للوكور، فوا بي عندي غنقلبو على نعملو بشي عدد. عندنا 9، نقدرو 9 هي 9 في واحد ناقص 72. 72 هي 9 في 8 اكس. 72 راهي 9 في 8. متفقين؟ حصلنا على الكتابة. 9 هي هي هاد متفقين؟ غادي نعملو بتسعة. الوغ شا غتجينا الكتابة على هاد الشكل. غنشدو هي هي 9 غنحطوها حل القوس. بي شناهي؟ بي هي واحد. شنو تابعها؟ موان، حيت فوا بي بليس فوا سي راه هي ناقص، راه هي بي موان سي. 8 اكس 9 عامل لي موان 8 اكس. متفقين؟ عملنا هنا بتسعة. غادي ندوزو للسي. سي عندنا 12 نفس الطريقة، نديرو نفس الطريقة. ناقص 8 اكس بويسونس 2. عندي هنايا هنايا 12. لاحظوا 12 نقدر نرجعوها هي 4 في 3 اكس، وهاد 8 نقدر نرجعوها هي 2 في 4 اكس او كاري. هنا باش غادي نعملو شكون كيتعاود لينا الربعة. الربعة عامل 3 اكس، وهنايا 4 عامل 2 اكس. متفقين؟ الو غادي نعملو ب4. عندنا هنا الناقص 4 في 3 اكس، غنهبطو 3 اكس، نحطو الناقص، نهبطو الناقص، ثم نهبطو هاد 2 اكس أس 2. متفقين؟ غادي ندوزو الآن للدي. غادي ندوزو للدي 7 اكس إيكغيك 7 اكس إيكغيك بليس 21. نفس الطريقة عندنا هنايا 7 اكس، هاد 21 نحطو 7 اكس إيكغيك بليس 21 راهي 7 فوا 3. الوغ المعامل هنا، المعامل هو 7 7 لو فاكتور 7. هذا المعامل كنسميوه اون فرونسي لو فاكتور. نعملو ب7 فوا اكس إيكغيك بليس 3. هنا نكونو عملنا دي. الطريقة ساهلة، كنطبقو غير هاد العلاقة باش هاد لا فورميل باش كنعملو، يعني راه مكاينش شي صعوبة. غادي نشوفو او. maintenant il nous reste e. عندنا e t'égale 2 3x moins 2 moins 9x 3x moins 2. alors هنايا لاحظوا هنايا عندي 3x moins 2، هنا كذلك عندي 3x moins 2. عندي المعامل هنايا لو فاكتور كومان هو 3x moins 2 عامل 2 moins 9x. متفقين؟ عندنا هو هذا. عندنا بي هو 2 و سي هو 9x. متفقين؟ اذا بهاد ليكسبرسيون غنكونو نهينا
لا بارتي 1 ديال لو دوفوار 1. غادي نتلاقاو في الفيديو الجاي يكون بخصوص نكملو لا بارتي 2 ديال لو دوفوار. الى اللقاء.